بسم الله الرحمن الرحيم. تحية احترام وتقدير لجميع المغاربة الاحرار. اولا عزاؤنا واحد في هذا الحادث اللي وقع اليوم في 42 روح، راه ماشي سهلة. عزاؤنا واحد لجميع العائلات. بغيت نعرف كمغربي كيفاش هذا السائق الحافلة هز معاه 42 د الخلق، 42 من الناس، وكل واحد الا درنا فيه 10 عنده في عائلته كتولي 420، هو كان هاز 60 يعني 600. كل واحد فين كان غادي في ذاك الكار، كاين اللي غادي يتبحر ولا غادي يقضي غراضه ولا غادي يقضي شي كريدي عليه ولا غيشد شي كريدي، المهم غادي يقضي عمل. Par contre مول الحافلة اللي صايق ما همينوش هاد 60 د الناس اللي كيمثلوا 600 د الناس، همو مول الكار يديروا la recette، لان خصو هو الاول يدخل المحطة وخصو ما يسبقوش الكار الاخر، وخصو. شوفوا حنا كنوجه هذه الرسالة للباقي الشيافر اللي باقيين حيين واللي كيهزوا الناس، راكم كتهزوا امانه. راه كاين بنادم غادي في الطوموبيل هز حلوة عيد الميلاد وتيخاف عليها، حراك بشارة صاحبي. ما معنى هذا؟ حنا تكوينا في ديك 42 واحد، حنا راه 30 مليون نسمه ولا اكثر تكوينا في ديك الناس، او 42 في دقه واحدة، ويقدروا الناس اللي في خاطر يموتوا. شو اين احساس باش تتحسوا يا مول الحافلة يا سائقين الحافلة، راك كتهزوا البشر، وديك البشر مسكين تيكون غادي فرحان وغادي الاستجمام ولا ما عرف فين غادي، هو داير فيكم الثقة، داير فيك الثقة. انت يا مول الكار لا عييتي ارتاح، او انت عيان وغادي تدور بال virage ديك التكركيبه. وانا والله ما قدرت نعبر اللي بغيت نقول. اين هي المدونة؟ وبقيتوا علينا المدونة، نطبقوا المدونة. على من كتطبق هذه المدونة في نظركم دابا؟ على من؟ يلا باش يموتوا 42 واحد في دقه ولا اكثر، راه مصيبة كحلة هذه. يعني حنا الرواح عندنا سهلة ياك، هانيه، صايق ب 60 واحد كما بغى يكون، ما تتهمكش امره، كيهمك امر مول الشي ولا امرك انت شحال تدخل. ولو كان يطلع شي واحد سال تقتلوه عصا، هادي كتعرفوا ديروها، ولا شي واحد ناقصه 2 دراهم تتشوهوه. ولكن اللي كيهمكم اكثر هو مول الحافلة، شنو خصكم تعطيوه مول الكار، فوقاش توصلوا، فوقاش تبوانتيو، فوقاش تطيروا، فوقاش. لهذا انا اقول عزاؤنا واحد كمغربي، واعتز بمغربيتي، ان لله وانا اليه راجعون، والله ياخذ فيكم الحق. ديال الهضرة اللي مسؤول على هذه الحادثة الله ياخذ فيه الحق.